تاني يا عمار، دي خامس ازازه يا عم تكسرها النهارده، احنا مش فاتحين اكيه يابا. ايه يا جماعه، هو في ايه اللي حصل؟ مفيش حاجه يا استاذ، الواد ده يخرب لي بيتي، ده كل يوم يكسر حاجه، ده عليه النهارده بس بتاع 80 جنيه. والله انا مش هقدر ادفعهم، انا بشتغل اصلا عشان اصرف على ابويا، انا اصلا يوميتي ما تكملش ال 100 جنيه. لا لا لا، بقول لك ايه، كده كده هتخصم من يوميتك، انا ما عنديش هزار في اكل العيش. يا عم استنى، انت بتعمل ايه؟ هتتعور، سيب اللي في ايدك. بكام يا باشا الحاجه اللي ليك دي؟ لا ليه، عنده بتاع 80 جنيه النهارده يا استاذ. امسك يا باشا 150 جنيه علشانه، وامسك ال 50 جنيه دي ابك وشاي. والله يا باشا مش هينفع، انت مش مجبر على الكلام ده. ولا انت مجبر تشيل هم الدنيا لوحدك، احنا بنخاف على شعور بعض عشان ربنا يسترها علينا. لا يا استاذ، انا ولا هاخد منك ولا منه اي حاجه، كتر خيرك، يا ريت الناس كلها زيك. خليهم معاك، هات حاجه للحاج وانت مروح. ربنا يستر عليك يا استاذ.